يا خويا اللي تشلتشل عليا اجوني الله يعودكم. وعندي صاحت اطفالك ساويه، يا من قلت انهضي الغاضريه، وانا الكفال يا اختي والرعيه، تذكر الطفوله الهاشميه، تباريني وتمسكنا من يديا، شمس انت وانا احماك فيا، وخاف نضيع بين الدعية، والله خايفة روحي لاهفة عني لا تروحي. يا عباس توأم الفؤاد عشرتي معاك ما هي هينة، يا عباس دللت عليه وام فاطمة مهجة الحسين، يا عباس والحسين ايديه اصلي لوليه مكانتي، يا عباس انا اللي راح خبرني يا بيحسن علامك تصفق الاسراب اليمين، يناشف والقلب الفطر شاطره على العباس ربي يختي دمعي، عملت وهمت وخينا الصعب وصاب عين السهم من دون شفه، على التربة وجهه غيب البلد، حضنت يختي والدمعات بالعين، لا تناشدي عنك الكفين، راح وانطفى يا الوديعه، شفين وصف حاله والجسد يمتلي برماح، يا الوديعه قلت بحمده وارجع الخيار تعي ما يريد، يا الوديعه سكنت انظره قربت الكفين يمة رمي، يا الوديعة يمة رمي خويا يا حسين، بس لا تفجعني ولا تزيدني قصة يا الغالي، وين عباس ليش خليته وجيت يا خويا الخيم خالي، عجب عجب اه عنا ترد فيه الجراح مكتلة، اه رد بدمع ايه ابو الفضل ايه ودعنا المرجلة، ما يرد الخيمة يختي الوديعة قربته سالت على حر الشريعة، مستحيتك لا تسأل والوجيعة، هو عدها يجلب الماي برجوعة، هو عدها يجلب الماي برجوعة، ما نريده ما يا أخويا ودنا بس يرجع، شو ردته امسح الدم من على عينه لو لف الغالي، شان داويته اه فوق الثرى هي مخدره، اي ما ينفع حل معالجه، اي اوصالك الهم بعثره ما منا يا اختي اي رجاء، انصبيها الساع يا زينب عزيه، انصبيها الساع يا زينب عزيه، وكلي امرك الى رب البريه.
كسر ظهري قلب الغابرية، كل هموم الدنيا تتحمل عليا، كل هموم الدنيا تتحمل عليا، كل هموم الدنيا تتحمل عليا. دمعة العين تصرخ والأخدود محروقة بالنار تنشد يا والي، ويا عباس صدقة وخدرنا القوم ظلام لا بات بالي، القوم ظلام لا بات بالي. يا وقعة عظيمة قلت فيها حاضر، وتنظر في عينك هالحال الأسيفة، هموم زينب والقوم سلبوها وبجدها وابوها والعترة الشريفة. صاح مهموم عنك يا مظلوم، ادركني هاليوم ويا الشفية، بتحني بدموم والحال مشوم، القربة يمه لما العمامة. يا ابو الحسن ليتك بالمصاب، بتنظر لعباس ابو نفس العطوفة، وجهه في حر الثرى غطاه لتراب، بالبطولة دروس قدم لو تشوفه. العمامة تجدلت والهامة بخضاب، ذكرتنا اللي جرب مسجد الكوفة. يا وقعة عظيمة يا ليت فيها حاضر علي، وقعة عظيمة يا ليت فيها حاضر، وتنظر في عينك الحال الأسيفة، ومهضومة زينب والقوم سلبوها وجدها وابوها والعترة الشريفة. دمعة العين تصرخ والخدور محروقة بالنار ترشد يا والي، اخويا عباس بدك وخدرنا القوم ظلام لا ما تبالي، القوم ظلام